وبلاتي غنصوبو مع ماما العزينه. دابا غنجمعوا، بلاتي نصوبوا مع ماما العجينه. هنجمعو حتى نص. برافو على بنتي، برافو، الحادقات الحادقات. ودابا انت ما غتقضي معنا حتى شي شغال، دابا انت ما غتقضي معنا حتى شي شغال. ها هاي هاي على الحادقات ديالي، ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا اشراق جابت هذا، مسحات وقداتو، وعاد كتولي تصوب فيه الفراشات والمعالق وداك الشيء كامل. ايوا انتم اللي تقولوا ما ولداش الحادقات. ها يا اللي بغى يتناسب البنات يسربي، اللي بغى يتناسب. ايوا انتم اللي تقولوا بنات سميرة ما حادقاتش. برافو بناتي. شكون شرالك؟ ماما. اه يلا خبي. لا لا جويدينا، لا ما تطلعيش. انا بنتي، انا بنتي، انا لا نصوب انا. برافو انتم، ما شاء الله تبارك الله. ايوا ها شو الاخرى كتستعد، ها شوف علات الكمام، شوفوا شوفوا البنات علات الكمام. جوديا، ها جوديا جوديا. دابا واش نتايا داير علينا هنايا صعصع؟ واش انت غادي تلعب واختك تقابل لك الطرومبيه؟ شوف فيا، شوف هلي راسك فيا، شنو خصك تحضر لك الطرومبيه؟ ايوا ها نتوما شوفوا البنات، شوفوا جوديا كتغسل الماعن. جدي عض عليهم ديك الصورة اللي كنتي كتعرضها. يلا لا صبروا، خليو. درهم وجوج درهم ونص. ما كاينش في الدار، لقيت اللي في الدار كاين ديالنا. ايوا يلا غسله جوديا الماعن. غادي نكحز العجينه. شفتهم، اسمح لي حبيبي قصتك. شفتهم حماو الاشغال. هانتوما شوفوا جويدينا دارت، شوفوا خوتي دارت كسميتو الكرسي، ما شاء الله. يلا برافو، زيدوا تشجيعات الجوديه. يلا برافو بنتي، يلا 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 غسلي المعنات. ندور لك. ها الحدقه قالت لي ماما دوري لي انا الحدقه ديالي. يلا زيد، برافو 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 على الحدقات. هاي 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 هاي، شوفوا الحداقه. شوفوا ماما راه عاد غسلتها بجافيل. هذاك الرمان بنتي بقى مطبع لنا تما، كاينه الرمان باتت واحد القشيره تما وصبحوا هكاك. برافو على بناتي، برافو. لا لا غير خلي القصعه العجينة انا غنعجن. لا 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 لا، شوفوا الحدقه اللي كتحدق. ها جوديا غير خليك خليك. شوفوا جودي وكنطلقها هي تعجن. شنو ماما؟ واخا واخا ماما، وقتلتوني انا وقصعتي، بقيت راحلة بيها. يلا اجا قصعتي. ها انا حولت القصعه ديالي، انا حولت القصعه. يلا زيدي. صراحة البنات شوفوا هاد الجليسات هادو في هاد البليصه هادي، والله العظيم كيجيو واعرين، كيجيو واعرين en face مع الكوزينة. كتبقاي تقضي الشغال تما والوليدات حداك تياكلوا ولا هذا. هما صراحة هاد الشكل هادو ديال الكوزينة هكا قريبه لبلاصه الماكلة من واحد الناحية زوينة، من واحد الناحية زوينة. ايوا هادشي اللي كاين الحباب ديالي. عاوتاني مشيتي لي حدا قصعتي يا هادي كتعداي عليا جوديا. يا خلينا شنو ماما؟ ها واش شدوها دابا حداكت بزاف. يلا زيدوا ديروا تشجيعات لجوديا، ما شاء الله ما شاء الله. ها ما شاء الله، برافو بنتي برافو بنتي برافو برافو الحبيبة برافو، ما شاء الله ما شاء الله. يلا يلا كبيده ديالي، يلا يلا الحبيبة يلا، برافو على بنتي برافو. كتقول كتحك وتقول شي بركة الحادقات، بركة بركة. يلا صافي، وزيدوا صافي، بركة الحادقات. voilà خوتي هي الكسيعه ديالنا، الكسيعه ديالنا يا خوت. فاش جينا نعجنو هي كانت صراحة مشقوقه، ودابا ها انتم ناقصتها شتا باغا طيح باغا طيح. غادي ندير لها هكا. والمشكلة يا خوتي جاتنا الحداقه انا وبناتي بالليل، الحدقات ديال منتصف الليل. وياه عمران تشهى علينا طرومبيه الملاوي مسقي. انا صراحة ما عنديش معاهم، ما كناكلهمش، ما صراحة انا تشهيت ماما الملاوي معمرين. كل واحد شنو كيتشهى عليا في هاد نهاية الاسبوع. ولكن تشهيت. ولكن بيتزا. انا غندير بيتزا صغيرة. انت تشهيتي البيتزا، انا غندير لكم الملاوي معمر والبيتزا، ولكن دابا غنبداو بعمران غدا. دابا راه الليل وانا قلت غادي نعجن هاد المليويات ويصبحوا مطلوقين ان شاء الله. نحيد عليا غير شوية ديال الشغال. ديري نوبة عمران وغدا نوبة جوديا، وعاوتاني غدا او الغدا نوبتي، عاوتاني نوبة اشراق. هاي دابا اليوم غدا ونوب عمران. سنيزة. شوفي، غدا عمران نديرو الملاوي مسقي، بعد غدا نديرو بيتزا باش نفرقو، وبعد بعدو نديرو الملاوي معمرين. هاد هي التسطيه مع ولاد سميرة البنات. ايوا المهم ماشي مشكل، مساكن الا ما تشهاوش على امهم على ما يتشهاو البنات. ايوا صافي، غندير هاد المليويات دابا بالليل ونخليهم باش يصبحوا مطلوقين ان شاء الله. انا كنت عواله غير غادي نعجن ونخلي العجينة. الساعة ها نتوما صدقت كاع. نفرقاهم. صدقت فرقاهم. ايوا نحيدو البنات، راه كيصبح بزاف ديال الشغل، صبحت فرقاهم، ولكن صافي حيدت عليا تماره. غدا ان شاء الله غير هزيت تهرسنا. بيا عمران، حيدها حيدها. هديت تهرسنا القصيعة مسكينة. ويا خلينا بعدا نفرقو. شوفوا الساعة اللي دوزتها القصعه كنقول لها هذاك، خلينا غدا عمران نفرقو بها هذا. عمران راه ماما، خلينا حبيبي غدا نفرقو بها الاخر، نفرقو بها ملاوي. لا تكرر لا تكرر. هو عمران كيغسل رجليه. قطع الماء ولدي، ماما قطع. صافي قطعتيه؟ لا. يلا قطع ماما، قطع قطع، يلا اجي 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 اجي. مبارك. زيد ارجل، يلا. بارك. يلا زيد، اجي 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 اجي، زيد، يلا مسح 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 مسح، يلا زيد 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 زيد، مسح مسح، اخرى، يلا بلاصتك، سير يلا بلاصتك. لا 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 لينا. كنغسل دابا سناني باش نمشي للناس. ضروري في النعاس كنغسلو سناننا. ورينا طريقة الغسل. عندي انا الدفرز وعندي ديال خالطنا انا ولينا، انا هوا ديالي خالطو انا وياه. عربيت سلالي ديالي. وهادي شيتي انا شارية الكبار. انا ديال الصغار، انا قصير انتي كبير. كملي. يلا جوج. شنو انتي؟ انا شريت هادي الكبار. اش كنشريت هادي الكبار وهذا الصغار. كتقول لي انتي شاريه هادي كابر وهادي قاصر وهادي كابر وهادي قاصر. قالبنا البنات، قلوبين في الحساب. ورينا طريقة الغسل. شو سنان لا جوديا. صافي. عندنا واحد غدا، عندنا واحد المناسبة. جوديا. غدا عندنا واحد المناسبة. دابا ماما كتمشط لنا. يا جوديا، كنمشط لها، كنحيد لها باش تنعس ماما. شنو غنمشط ليها؟ مشط لها من دابا صافي غدا وانا مشطلها. كل ليلة كتغسل كتمشط لنا. صافي صافي صافي، حنا سالينا. شي في الريمة. سالينا صافي، ها هو الشعر ها. يلا سيري تنعسي. ديالي المقابل. سيري تنعسي وانت مشي. شو لا تخوزي دايرة في الكار، حنا مابقاش عندنا فلوس. وصبري ماما وصبري. زيدي حضري حضري حضري. ما غتنعسيش هكاك، غير صباري صباري واصبري جوديا. واش تي هذا صافي المشكل دابا. الكبير. علاش اختي المشكل كبير ماما؟ انت عرفتي ماما غيوليو لي ماما مبوكل. دابا الوقت ديالنا، عاد انا نمشي نغسل سناني وعاد نوبتي. انا ما كنصعصعش بحال جودي، انا ماشي لينا ما دايراش نفس الضفره ديالنا، هي دايرة الضفره بحالي بحال لاصقه بحال راسنا. بحال راستا. ولكن في اخبار الضفره كون درناها صغيورين هكا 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 تجي راسطه، ياكي؟ غيموتوا المشاهدين على الراس. تعصيعو. انت شكلاط. انا نحلا، انا نحلا. انت نحيله، يلا نوضي ماما. اخوان، هيا نوبت لا لا اشراق. ما تنعساش جوديا. شوف شوف الزغبه، عين عين عين، هاي الزغبه. مبوكله ماما، مبوكل. مبوكله زيكزاكي. يلا صافي. موتي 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 بالسم. يلا صافي ماما. خصك تحيدي له داك هذاك دعامه. انا غادي نمشي نغسل سناني. انا رديت الباب، رديت الباب. تصبحوا على خير مشاهدين، قولوا لي قدام كل خير لينا. ثاني هذا هو. شوف البنات، هاد العوله ناكل جوج حلوات، ولكن انا ناكلهم حتى للظهر، ما غاديش ناكلهم دابا. جوج حلوات خوتي كلاوها قبايله، انا خليتهم، خليت جوج وخليت جوج حتى طاولة راه 5. وحده عطيتها لصاحبتي وصافي، يعني غسلت سناني. يلا عمران، لا ارى ماما الكاشميره، سير علينا مني. اجي ديال اللعب ديالها. جوديا. عمران كيطيح كيطيح، عمران كيطيح طيحة. نوات ماشي قرات. عنوات. غير نوات، يلا. الغولة كتخوفوا، الغولة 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 ها الغولة ها الغولة. خليها، يلا اش اش ماما اش. دابا شوفوا المشاهدين، وحق الله دابا. غير دورة جاي دورة. لا. هو شوفوا المشاهدين، ها انتم دابا راه ما شاء الله زعما دايرين لهم النوامس ديالهم، ومع ذلك اخوتي تيسمحوا في الناموسيات وتيجيو حدايا. كنجيو لهنا. كتجيو هنا وكتقولي لهم انت كتضحكي فرحانه. ولكن في خبرك باش نبنيو ديك الدار اللي كتبنا، هناخذ لك هاد الناموسيه، هناخذ لك هاد الناموسيه. ماما بس. المهم. هو دار. بس نمشيو لهاديك الدار، تشري ناموسية كبير قد هادي، ناس بوحدي. شوفوا. ها هو هذا. اللي بيتي بحال هكذا، بحال هاد البيت ديالي. شوفوا شدي، قولها للمشاهدين، قول لهم شنو بغيتي، يلا قولها. القران عمران. وقولها لهم، والدور قولها لهم، قول لهم القرآن. قول لهم شنو بغيتي، وقول لهم شنو بغيتي، قول لهم شنو بغيتي. يلا غنشوفوا هاد الطميمعه، شنو بغيتي بحالاش؟ بس بحال معدنوس، بس بحال هاد البيت كبير. بحال هاد البيت هذا دار بيت غير صغير ماما. بيت كبير. اه. باغا كتحلم بهذا الشيء كله في المستقبل، الولاد باش يخلقوا. وديري لي مزار، وديري المكياج ديالي. شنو ندير لك فيه؟ مزار ديالي، مكياج ديالي. مكياج. هاي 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 المشاهدين. انا الناس كتخرج. شدي نونوسك. ناخذ ديالك. شدي نونوسك. وناخذ شدي. لك ديالك، وناخذ لك مكياج ديالك، ونسي ونهز الناس ديالك ونسي لبيتي. يا يا يا، ايوا غنفرقوا انا وياك البيت، ماشي انت راكي انا وياك شاركين هاد الناموسيه والبيت. نقطعوها ونقسموها وناخذ انتي طريف. واخا لالا، يلا ونسي ونسي وصافي بركه، يلا. المهم الحباب ديالي، انا عارفه غادي تقراو في الفيديو استدعاء ديال الولاد، ما عرفتش واش ال système ديال المدرسة اللي كيقراو فيها ولادي هو نفس ال système اللي ربما كاين في المدارس العمومية. غادي نشرح لكم بحالاش. عمران واشراق ولينا كيقراو في مدرسه عموميه وحده. مني كنمشي هكا نسول عليهم، النظام في المدرسة تيقول لك زعما بلا ما انك تجي تسولي عليهم، احنا من غادي نلاحظوا شي حاجة في الوليد ماشي هي هذيك ولا في البنت، غادي نصيفطوا لك استدعاء واجي. انا صراحة حفظوني لا الحارس ولا المدير، ديما حافظني، ديما تيقول لك دايما فضحتينا كتجي تسولي على ولادك بلا استدعاء. صراحة ما كيجيني استدعاءات عليهم، ولكن كنقول زعما نمشي نسول، يعني من باب الفضول خصني نسول على ولادي فين واصلين. النظام اللي كاين في المدرسة ديالهم هو انهم تيقول لك بلا ما تجي تسولي، حنا ملي غنشوفوا شي حاجة على الوليدات غادي نصيفطوا لك استدعاء. الا جيتي كيقول لك سولتي نتيا. والاستاذه تعطيك 10 دقائق باش تجاوبك على ولدك ولا بنتك، عاوتاني تجي وحده اخرى والاستاذه تعطيها 10 دقائق على ولدها ولا بنتها، عاوتاني تجي وحده اخرى، كيقول لك الحصة مشات. فمن الاحسن بلا ما تجيو، حنا ملي غنلاحظوا شي حاجة على وليداتكم نصيفطوا لكم. المهم انا واخا هكاك صراحة كنت دائما حتى المدير، انا قلت لكم المدير والحارس حفظوني وحق الله. دابا هاد الاستدعاء هذا دابا اللي جاني على الدراري، غير دخلت المدير قال لهم هذيك راه فضحانه، هذيك امي لينا واشراق امي عمران فضحانه حافظ لي ولادي. المهم قلت له راه الرابعة مازال غتجي حتى هي عندك ان شاء الله. المهم الحباب ديالي جاني واحد الاستدعاء، النظام اللي داروا لهم في المدرسة هذا العام هو ان كل 6 ديال الاسابيع غادي يبقاو يصيفطوا لنا، يجمعوا جمعية الاباء غادي تجمع كاع الوالدين ديال التلاميذ يجيو كلهم، لا الولاد اللي كيقراو مزيان ولا الوليدات اللي ناقصين شي شوية، كلهم من حقهم كيجيو يجمعونا في نهار واحد. وكتبقاي تسولي على ولدك، تسولي مولات الفرنسية، تسولي مولات العربية، خدي الحرية. وصراحة عطاونا الوقت فاش مشينا. في الاول جاني استدعاء مشيت، الصراحة البنات كلهم شكروهم لي الاساتذة، لا اشراق ولا لينا، شكروهم لي الاساتذة كلهم، قالوا لي مؤدبات، واخا كيبان لكم بناتي حركيات، والله العظيم الا الشهادة ديال الاساتذة ديالهم زعما صراحة، قالوا لي مؤدبات، قالوا لي الصراحة كيحترموا، وقالوا لي ما شاء الله زعما كيقراو مزيان، الحمد لله. وهذا من فضل ربي سبحانه وتعالى. شوفوا سبحان الله، حنا امهات ملي كتستدعيك المدرسة وكتسمي غاده، راه كتبقاي غاده وركابيك ركبه كتضرب في ركبه، بحال انت اللي كنتي كتقراي، انت اللي كتسناي شنو غيتقال عليك، انت اللي غتسناي شنو النتيجة ديال داك الامتحان اللي كيدوزو ولادك، بحال انت اللي دوزتي داك الشيء. وحق الله الا كتمشي وانت كترجفي شنو غتسمعي عليهم. صراحة اي واحد كيبغي وليداتو، الامهات كيبغيو وليداتهم يكونوا يسمعوا لهم اخبار زوينة. المهم بالنسبة الحمد لله، بالنسبة للبنات اللهم لك الحمد، الحمد لله ما كاين حتى شي مشكل ولله الحمد. صراحة ملي سولت عليهم كلهم يعني قالوا لي مزيانين. بالنسبة للمشكل اللي عندي هو في عمران، وكنتمنى ان اي ام كان عندها هذا المشكل في ولدها تنصحني. المشكل صراحة ما بداش هذا العام، كان بدا من العام اللي فات. كنت انا لاحظت على عمران واحد، كنت لاحظته متغير على البنات في المدرسة. واحد النهار السنة اللي فاتت مشيت عند المدير وانا عرفته غادي نبكي، راه ماشي غادي نبكي، بكيت عنده في الادارة، بكيت عنده وبقى حافظني من داك النهار. بكيت عنده قلت لي انا كنلاحظ باللي ولدي يعني ربما ماشي، انا كتجيني تصرفاته بشكل انطوائي، كيحشم بزاف وانطوائي، وبزاف ديال الملاحظات اللي انا ديك اللحظة قلتهم للمدير. فقلت ليه عافاك الا كان ممكن نسول المعلمات ديالو باش يقولوا لي واش كيلاحظوا في ولدي هذا الشيء، باش الا كانت شي حاجة نتدارك الامر ونمشي نشوف شي اختصاصي لولدي ما حدو مازال صغير. عيط لي الصراحة المدير المعلمات كلهم قالوا لي هاد الملاحظات اللي انت ملاحظها في ولدك راه ما كايناش، ولكن هو بصح بصح يعني ما عرفتش كيفاش نعبر لكم، بحال نقول لكم حدودي، حشومي. هو ذكي ولكن حشومي، هو ممكن يعطيك اكثر ما كيعطي، ولكن الولد حشومي. جيت للدار حمدت ربي وشكرته، حيت كان عندي عقلي مشى كيفسر التصرفات، كيفسرهم بعيد، كنقول راه شي حاجة، راه شي توحد، يعني عقلي مشى بعيد المشاهدين نقولها لكم. وكنت قلت لكم راه عمران عنده واحد المشكل ولكن ما قدرتش نبارطاجيه معاكم. جيت قلت الحمد لله من الاساسيين المعلمات طمنوني، بقيت كنشجعو كندير له المكافاة، راه الا شاركتي في القسم وهزيتي يدك ساد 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 راه غندير لك وغنفعل لك. الصراحة الدورة الثانية هذاك القضية اللي درتها مع هاد المكافاة، راك الا درتي غندير، راك الا درتي غندير، جابت معها نتيجة وما كانتش بالساهل الصراحة. هاد الدورة دابا فاش استدعاونا الاساسيد، يعني عمران الاساسيد تيقولوا لي ديالو الولد ما شاء الله ذكي وممكن يعطي يعطي يعطي، ولكن في بالو بزاف د الحوايج، كيدخل كيلقى يلعب في القيماطر في طويله. بالو واحد النهار مشى للمدرسه، واش غنقول لكم، خرج بقى كيلعب في التراب تيحفر. تصوروا ما دخلش للقسم، بقى تيلعب في الجرده من مور الاقسام، تقراو الناس وسالاو وجابتو لينا، وبقيت نغوت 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 عليه. شنو مشى كيدير؟ كيحفر، ما دخلش يقرا وبقى كيحفر. عنده في الراس ديالو شي حوايج، شي اهتمامات. تنقول ليه راك من غادي تكبر غتولي مهندس، راك غادي دير هاد الحفير، راك غادي هاداك الشيء اللي بغيتي، داك الحيوانات راه غنجيبهم لك، راه غندير لك، دابا غير قرا ليا. وحق الله وصلت، يعني كتضطر في شي لحظات انك عقلك تهبطيه للارض باش ولدك يتقرب منك. وكنبقى دابا كنشجعو حاليا غير بهادشي. فالاساسيين كلهم كيقولوا لي الولد ذكي تبارك الله، ولكن عقلو عامر بشي حوايج واحد اخرين. صراحة انا ما عرفتش. اللي الولد تبارك الله، جيت للدار وبقيت عليه عمران هادي عمران ما تحشمش، قرا، كيقرا ليا عمران، راه ماشي زعما اول مرة راه كيقرا ليا عمران، ولكن بصوت منخفض وحشمان. عمران علي صوتك عمران، انا مازال ما سمعتك. دابا تصوروا شي بعض المرة كان كيجلس في البيت كيقرا، وكنمشي انا للكوزينه كنبقى نقول له قرا ما سمعتكش، باش زعما يقرا بصوت مرتفع وكانه في القسم، ما يبقاش ني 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 بشويه، حيت هو الولد كيقرا ليا، راه كيقرا ليا. كأي طفل ممكن كتكون عنده اخطاء، ولكن حشمان وهي بشوية بشوية عليه وحشمان وبصوت منخفض. والمشاركة ملي تنقول له شارك، علاش ما كتشارك؟ كيقول له ماما كنحشم. انا ما عرفتش شنو ندير معاه، ما عرفتش. دابا عاوتاني راه حنا بادين من نهار اللي استدعاوني هذا الاسبوع هذا، وانا عاوتاني بديت معاه، يلا الا قريتي بصوت مرتفع وشاركتي راه غندير لك المكافاة، راه غندير لك. دابا المكافاة اللي راه دايرة ليه، راه غادي قلت لي صافي الا قريتي مزيان انت لا تبقى تنعس حدايا، انت هو اللي تكون الولدي اللي غندير لك كنفعل لك. راني غادا معاه في هذا الاطار. انا كنتمنى اي ام كان عندها هذا المشكل، انا ما عنديش مشكل ان ولدي ندير شي اختصاصي ولا شي حاجة، بالعكس مادام الوليدات كيكونوا مازالين صغار كيكون مازال ممكن فيهم ما يتصلح. بدليل ان ما شاء الله اشراق اول عام التحضيره ديالها ما قراتوش هنا في فاس، ولكن وفاش كنت جبتها للمدرسة école privée نقيدها، شنو قالت لي المديرة في داك ال école privée؟ قالت لي بنتك خصها تعاود التحضيري، وقلت ليها عافاك بنتي غندير معاها مجهود كبير غير ما تعاودليش التحضيري. وبصح درت معاها مجهود والبنت ما عاودتش التحضيري، ما بغيتهاش تضيع داك العام، وما شاء الله حتى ولات تبارك الله هي من الاوائل في القسم. يعني فما بغيتش ولدي، ما بغيت، هو الحمد لله ما وصلش هذيك الدرجة انه يعاود القسم، ولكن ما بغيتش زعما نشوف فيه شي نتيجة، شي نتيجة اللي ما ترضينيش. بغيت كما خوتو متفوقين حتى هو يكون هكاك. وكنتمنى تنصحوني في التعاليق اللي دايز من هذه المرحلة هذه مع وليداتو، ينصحني. نصحوني البنات في التعاليق، وغادي نقول لكم بالسلامة عليكم الى فيديو مقبل ان شاء الله. والله يدير لي فيها الخير يا ربي. دعواتكم، راه شحال مرة تنقول لكم بغيت منكم دعوات ان الوليدات يكونوا وليدات صالحين. الله يكبر بكم. بسلامه الحباب ديالي، الى فيديو مقبل ان شاء الله.